حمودة كريم الغرياني، تاجر جملة في كل ما يخص معدات النزل والمطاعم. بديت من 2003، عندي مشاكل في ال gestion de stock، واكتشفت اللي ERP سموفت يعاونك برشا في الحكاية هذه. donc انت tu es toujours connecté، تنجم تدخل المعلومة ولا تحولها à tout moment. انا ما نجمش نخلي حتى لين نرجع للمكتب نتاعي باش نعمل mise à jour نتاع les informations. donc ça facilite beaucoup، تخليك تكون à jour 100%، فماش حاجة ناقصه، حاجة زايده، انت tu es tout le temps à jour. بما انك انت connecté الانترنت، حتى بحذا الحريف نتاعك تنجم تشوف à travers ال plateforme واش عندك واش ما عندكش. حاجة اخرى انه l'application يقول لك راهو عندك ال stock قريب يوفا، يلزمك تعدي commande، ما يخليناش في rupture de stock. الحقيقة ننصح برشا كل ما هو تاجر والا صاحب مؤسسة انه يستعمل ERP سموفت، لانه يعاون برشا ويسهل برشا ويربح، ربحك برشا في الوقت، يربحك في برشا مشاكل. وتصير une formation مع l'équipe نتاع سموفت، يفسروا لك كيفاش تصير العملية ويعاونوك ويأطروك. قد ربي معناها ما هيش حاجة صعيبه، معناها حاجة سهلة برشا. لذلك ننصح اللي كيفي انا عندهم التجارة هذه ولا عندهم المؤسسه، ننصحهم برشا باش يجربوها، مفيدة برشا.